ويا حب. غادي نوجدو كاسكروط الاولى، هي الصح احسن كاسكروط في العالم. اسمع اسمع ويا حجيانه، نحلوها كما العادة. ايوا شو وين رانا، شو نوريكم غير باش تشوفوا وين رانا. شو يا درا، وهنا كاين الماء. انا هذا الماء ما فهمتش انا كي راهم جايبينه، والله العظيم ما فهمت. في قمة الجبل حنا نرقبو دوك كيما تشوفوا، غادي نوري لكم في الفيديو. في قمة الجبل كاين الماء، والله تبقى حاير. هذا راهم خاسرين عليه بومبا باش يطلع. نقلعو القلب، انا نقلع القلب هذا، القلب نقلعه. هذه دير اورو 80 thon، اورو 80 فيها ثلاثة على كل حال. ال thon Isabelle هو مخير. هكذا بالنسبة للناس اللي ترقد برا فيلادلفيا الشباب، خير ملي تاكل في ال restaurant وانت ما عندكش وجديد تشري كاسكروت كي داير. Mejor bocadillo en el mundo. Bueno, bueno, bueno. En España. Voilà. شوف bocadillo فرماج يا درا. Voilà. ايوا مسح يا سيدي احمد، مسح. شوية هنايا، غير شوية برك وما نعاودوش. ها هي لهنايا، ها هي. من بعد نقول لكم شحال طاحوا لي كاع كلش هادو. هكا تقتصد. Bon دروك نديرو ال thon تاعنا. هاكم تشوفوا toujours نمسحو. بقينا نزيد وحده، لا بزاف عليا thon، غير هذيك صاي. واحد البنه البنه والله لا واعرة. المهم ناكلو ونولو معاكم. شو رانا في الجبل، ما عييت نفهم هنايا هذا الماء كي وصل لهنايا. كاين حتى la poubelle، فطرت انا دوك لقيت حاشاكم الزبل تما. شوف اي والله شو الا فيها الماء، والله لا فيها. شوف انا في الجبل، الماء كيفاش وصل لهنا، كيفاش طلعوه، خسروا عليه بومبا. شو داير بلاصة هنايا وين الاخر وين تفطر، طابله راهي وما راني نفطر انايا وين فطرت. Voilà الماء حاضر بقوة، رانا في الجبل باش تشوفوا بعينيكم الطوابل والناس يريحوا كراسة. Bon مازلت مع ال bocadillo تاعي، بلا ما ننساو الزيتون. الزيتون تاني هذا شباب بزاف. Voilà الزيتون حاضر بقوة، بلا زيتون تاني ما درنا والو. وال jus ها هو ال jus، هاك فاهمني ولا تاع مندرينه. والزيتون حاضر. Noix de cajou برد عليها غطيت راسي. تجي toujours دير لها هكا. هذه هي العفسة الشابة. اوه ما نجي نهود من الجبل هذه تكون راحت.